السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم، مرحبا بكم معايا البنات. جبت لكم المنتوجات اللي هما زوينين بزاف البنات. كنتسنى البنات تدخلوا نهضر لكم على واحد شي منتوجات اللي زوينين البنات. يلا يلا البنات، مرحبا بكم البنات، دخلوا المنتوج اللي زوين بزاف. مرحبا البنات. يلا ديروا لي واحد التعليق زوين البنات. البنات جبت لكم هاد الزيت، هاد المنتوج، هاد الزيت زوين البنات، زوين، هذا زوين للشعر. ها هو اللي بغاتو يا البنات، راه نمرتي كنحطها لكم. اللي بغات هاد الزيت ديال الشعر راه زوينة، شي حاجة اللي زوينة بزاف البنات. وعندي هذا ديال الشعر، هذا ديال اركان، من مورا الدوش اللي كدوشو كدهنوا به شعركم، زوينة البنات، غير جربوه وردوا عليا الاخبار. اللي بغاتو راه نمرتي حطيتها في عندكم، خليتها. ها هو البنات، وجبت لكم هذا ديال الشمام، شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي طوب البنات، هاي جربوها وردوا عليا الاخبار. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. l'emballage ديالهم البنات بحال بحال، هما هاد ثلاثة المنتوجات واعرين بزاف. الزيت وهذا ديال الشمس البنات، شي حاجة اللي زوينة بزاف. يلا مرحبا بكم البنات، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا. مرحبا مرحبا بك اختي، مرحبا مرحبا. اللي دخل يخلي لي واحد التعليق، ومرحبا بكم. هذا زوين البنات، هذا كيقوي الشعر وكيخليه رطب رطب، ديروه من مورا الدوش البنات، واعر هذا بالضمانه ديالي. وهذا ديال الشمس، والله العظيم الا كيخلي الشعر، كيخلي الوجه رطب، كيحيد دوك القشور اللي في الوجه. هذا ديال الشمس، الوقاية ديال الشمس. نمرتي راه خليتها لكم في تيك توك، اللي بغات شي حاجة مرحبا. وهذا ديال الزيت، زيت ديال الشعر، واو شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي زوينة بزاف. بارطاجيو البنات هاد ال live، اللي دخلت عندي تبارطاجي. المهم هاد ثلاثة الحاجات هضرت لكم عليهم، هادو زوينين واعرين البنات. مرحبا بكم. عندي. ان شاء الله كاين الجديد. يلا غنخليكم ونقول لكم بالسلامة باش ما يجيكم الفيديو طويل. يلا. يلا بالسلامة عليكم. Bonsoir. Allô. Allô. وصال، تسمع فيا؟ الو. الو، وصال، تسمع فيا ولا؟ الو. كاينين هادو شي حاجة اللي غزاله، شي حاجة اللي زوينة. البنات اللي مجربينهم كيشكروهم ليا بزاف. كلشي شاكر. وهادو شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي زوينة. هادو التبيض البنات، شي حاجة اللي زوينة. هذا و l'écran ديالهم البنات شي حاجة واعرة، قسما بالله الا كنديرو يا انايا لوجهي والله الا شي حاجة زوينة. كيخليو وجه مدسم وزوين. المهم هادشي اللي عندنا دابا جديد حاليا. هاد الكريمات هذا ديال الشماش، هذا كيحيد الشعر البنات، كاينين فيه ازالة غير ما ديروش تحت العينين. المهم شي حاجة اللي زوينة. المهم هادو اللي جدادين عندنا، هاد ال pack كله راهما جداد، هادو اللي عندنا دابا جدادين. وهادوك اللي وريتكم ديك الكريمات في الاول. وهادي تاع الكلف، البنات اللي عندها الكلف ولا شي بقع، هادي حتى هي راه زوينة واعرة. بالبنات اللي شكروها، اللي دايرينها خداوها ودايرينها راه شكروها. انا الحاجة اللي كنستعمل كنشوف النتيجة زوينة كنشكرها لكم. انا استعملت l'écran شي حاجة اللي زوينة. وهاد الصبيغه البنات هادو طبيعيين، هادو طبيعيين. هادو اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. هادو راه كيتخلطوا بالماء ولا المهم راه تقدروا تلقاو الوصفة ديالها. انا راه البنات اللي عرفت كيخلطوهم بالماء وكيخليوها ترقد، حيت هي طبيعية ماشي بحال الصباغه الاخرى. وهادو تاع الفم هادو زوينين. هذه البشرة، هذه ماشي الشعر، هذا البشرة ماشي الشعر. المهم ما بقاش. المهم هاد المحل ولا في تارودانت جديد، دارتو لينا الشركة جديد هاد الفرع هذا. كاين هذا ديال الشعر البنات زوين، هذا معطر العناية بالشعر والجسم، هذا زوين شي حاجة.